ندخل على الناس السرور، نزرع بساتين وزهور، ننشر أمل والمجتمع. أنا حابة أشكر يعني قسم الفيزياء الجميل أستاذ هدى وأستاذ عود، يعني المبادرة طالعة منهم. أنا كعميدة بس سمعت نحن حنعمل مبادرة، حنروح حنيجي، هذا الدعم. لكنهم ما شاء الله دائما يعني عندهم هذه الطاقة الإيجابية والحب، إنهم يعكسوها وحاسين بالفعل، يعني إيمانهم العميق إنه هذا استثمار، هذا استثمار يقعد للمدى البعيد، استثمار في الصحة وفي العافية وفي العلم، ونحن جدا سعيدين بهذه المشاركة. الله ينفع فيها إن شاء الله. بسم الله بسم الله على بركة الله. على الناس السرور، نزرع بساتين وزهور، ننشر أمل والمجتمع فينا فخور. أحلى شعور حلوة رائعين، عقلب واحد أجمعين، حتى بتعبنا في البذل مستمتعين. على شفاه البشر حب وسلام منتشر، يا محلى هالدنيا إذا نترك أثر. طول العمر صار التطوع همنا، وبتحت ظله لمنا، منه تعلمنا التسامي بيومنا. بسمه على شفاه البشر حب وسلام منتشر، يا محلى هالدنيا إذا نترك أثر. طول العمر صار التطوع همنا، وبتحت ظله لمنا، منه تعلمنا التسامي بيومنا. متطوعين للغير، متعاونين بالخير، نفيد حتى نستفيد كثير. البذل عادتنا، منه سعادتنا، بالحب نغرس والحصاد كبير. نحصل على الناس السرور، نزرع بساتين وزهور، ننشر أمل والمجتمع فينا فخور. أحلى شعور حلوة رائعين، على قلب واحد أجمعين، حتى تعبنا في البذل مستمتعين. طوعين للغير، تعاونين بالخير، حتى نستفيد كثير كثير. عادتنا سعادتنا، ندخل على الناس السرور، نزرع بساتين وزهور، ننشر أمل والمجتمع فينا فخور. أحلى شعور. على الناس السرور، نزرع بساتين وزهور، ننشر أمل والمجتمع فينا فخور. أحلى شعور حلوة رائعين، عقلب واحد أجمعين، حتى بتعبنا في البذل مستمتعين. على شفاه البشر حب وسلام منتشر، يا محلى هالدنيا إذا نترك أثر. طول العمر صار التطوع همنا، وبتحت ظله لمنا، منه تعلم.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.